السلام عليكم. هذه فقرة الفيبر جلاس. الفيبر ذا تشوفون مكسور، تشوفون رايح فيها. الزبدة هذا رأيها برضو معيلة يغير، يقول قيمته 1000 ريال. حق الواجهة هذا اللي يشيل الواجهة والشمعات، تشوفون هذا راح يتصلح تصليح. شلون نكسر؟ هو راح امد حديد ونكمل هذا بالفيبر طبعا، ونمد حديد من هنا لهنا صغار، تكون قلفزات حديد من هنا لهنا برضو ومن هنا لهنا، ونحط عليه معجون وشعر الفيبر هذا ونسنفره ونعمل نخليه يمسك على حديد وشعر الفيبر حبتين.